أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين، أدام الله عليكم دوام الصحة والعافية. متابعينا الكرام، دمتم سالمين. تحتوي أوراق الجوافة على مستويات عالية من فيتامين سي والحديد، ويعد شاي أوراق الجوافة مفيدا جدا لصحة الجسم وخاصة الجهاز التنفسي. وتعمل أوراق الجوافة على تطهير الحلق والرئتين، ويمكن عزيزي المشاهد استخدام مغلي أوراق الجوافة لتخفيف حدة الكحة ومقاومة العديد من مشكلات الجهاز التنفسي. إليك التفاصيل في هذا الفيديو، وفضلا وليس أمرا عزيزي المشاهد قم بدعمنا واشترك بالقناة وشغل زر الجرس على الكل ليصلك كل جديد. أهلا بكم. تمتاز أوراق الجوافة بفوائد عديدة، منها تخفيض ضغط الدم، وذلك بسبب احتوائها على خصائص مضادة للأكسدة تساعد على توسيع الأوعية الدموية وخفض الكوليسترول الضار في الدم والدهون الثلاثية. وعن أهم فوائد مغلي أوراق الجوافة، فوائدها للزكام. يعد هذا الورق وصفة طبيعية مفيدة للزكام، لأنه يحتوي على نسب عالية من فيتامين ج والحديد، وهي مواد قد تساعد على منع تكون البلغم ومقاومة انتشار الميكروبات للمرض. إن مغلي أوراق الجوافة مفيد في علاج الإسهال. تعتبر أوراق الجوافة علاجا تقليديا للتخفيف من حدة الإسهال وأعراضه، كما تعمل على إزالة السموم بسبب خصائصها المضادة للجراثيم. إن مغلي أوراق الجوافة يعزز صحة القلب، حيث تعمل أوراق الجوافة على تعزيز صحة القلب ومنع بعض الأمراض مثل تصلب الشرايين والسكتة الدماغية والنوبات القلبية. تقلل من تقلصات الدورة الشهرية. يؤدي تناول مغلي أوراق الجوافة إلى التقليل من التشنجات والتقلصات التي تحدث أثناء الدورة الشهرية، وتساعد أيضا على التخفيف من الآلام. إن شاي أوراق الجوافة يعمل على إنقاص الوزن. يحتوي ورق الجوافة على العديد من العناصر الغذائية المهمة التي تساعد على فقدان الوزن، كما تعمل أيضا على تعزيز عملية التمثيل الغذائي. يعمل مغلي شاي الجوافة على العناية بالبشرة، لأن أوراق الجوافة تحتوي على الفينولات، وهي مضادة للأكسدة تقلل من الإجهاد التأكسدي والجذور الحرة التي تلحق الضرر بالبشرة، مما يؤدي إلى تعزيز صحة البشرة ومنع الشيخوخة المبكرة وتقليل التجاعيد والخطوط الدقيقة بالوجه. وإذا كنت تعاني عزيزي المشاهد من الأرق وقلة النوم، تحتوي ورق الجوافة على مكونات نشطة تعمل على تحسين هرمونات في الجسم تدعم دورة النوم، ويؤدي تناولها إلى الشعور بالراحة في الليل. إن شاي أوراق الجوافة والزعتر يساعد على تعزيز جهاز المناعة، وبالتالي يقلل من مخاطر الإصابة بأمراض مختلفة. ومن الفوائد العظيمة التي يمتاز بها شاي أوراق الجوافة فوائده للكحة والسعال، لأن لها تأثير مضاد للميكروبات، حيث أظهرت العديد من الدراسات على مستخلصات ورق الجوافة المختلفة، بما في ذلك شاي أوراق الجوافة خصائص مضادة للبكتيريا ومضادة للفطريات. فأوراق الجوافة لها تأثير كبير على علاج الكحة والسعال وتهدئة الكحة الناشفة، وتساعد أيضا على التخلص من المخاط. تعمل أوراق الجوافة على خفض سكر الدم. ثبت أن البوليفينول الموجود في شاي أوراق الجوافة ينظم امتصاص الكربوهيدرات من الطعام. هذا التأثير مفيد بشكل خاص لبعض مرضى السكري، وبالتالي يساعد شرب أوراق الجوافة بعد الوجبات في قمع ارتفاع السكر في الدم. ولم يظهر أنه يتفاعل بشكل سلبي مع الأدوية التي قد يتناولها مرضى السكري. وكيف يمكنك عزيزي المشاهد عمل مغلي أوراق الجوافة؟ إليك طريقة الاستخدام، وهي طريقة شائعة، وهي ضع كوبا من الماء في وعاء واتركه حتى يغلي، ثم أضف بعض أوراق الجوافة الطازجة أو المجففة في الوعاء واتركها لمدة من 15 إلى 20 دقيقة، وقدم شاي أوراق الجوافة في كوب. ويمكنك إضافة الليمون أو القرفة أو العسل للحصول على نكهات إضافية. عزيزي المشاهد، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى أن تشترك بالقناة وتشغيل زر الجرس على الكل ليصلك كل جديد. في أمان الله.